الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، فإن هذا الشهر المبارك الكريم بأجوائه الرمضانية وبمشاعره المباركة التي تمر بهذه الأمة في هذا الشهر المبارك، ينبغي أن يستثمر في بناء جوانب الشخصية الإنسانية. فهذا الشهر يجتمع فيه الصيام والقيام وتلاوة القرآن، وهذه المعاني المباركة ينبغي أن توظف في تربية الأبناء، باعتبار أن هذا الشهر المبارك هو شهر التربية، هو شهر الصيام، هو شهر العبادة، وهي فرصة لمحاسبة النفس، وهو فرصة أيضا لتزكية النفس من خلال صيام أيامه وقيام لياليه وتلاوة آيات الكتاب العزيز. وأعتقد أن الأسرة المسلمة اليوم ينبغي أن تستثمر هذا الشهر المبارك في تربية أبنائها على المبادئ والقيم والأخلاقيات، باعتبار أنه دورة تربوية مباركة يستطيع أن يغرس الآباء في نفوس أولادهم المعاني والمبادئ والقيم والأخلاقيات التي تسمو بنفوسهم وتزكو بأخلاقياتهم. وأعتقد أن شهر الصوم هو شهر العبادة والطاعة، وهو أيضا شهر التربية وشهر التزكية، وينبغي أن يخرج أفراد الأسرة من هذا الشهر المبارك وقد زكت نفوسهم وزاد إيمانهم وحسنت أخلاقهم وزادت مهاراتهم في التعامل مع الفقراء والمساكين والجيران بأخلاقيات هذا الشهر المبارك، شهر الرحمة وشهر المغفرة وشهر العفو وشهر التوبة وشهر الصفح. هذه المعاني الطيبة أعتقد أنها فرصة مباركة أمام الأسرة أن تستثمرها في تربية أبنائها. هذا ما أرجو أن يلتفت إليه الآباء وأن يقوم به أفراد المجتمع نحو من يتعاملون معهم في هذا الشهر المبارك. ننشر علما، ننثر أدبا، نشعل همما، نرفع حجبا، نبذل في دعوتنا السبابا في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية. الجلسات